بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في فيديو جديد، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جبت لكم une recette تاع les tartelettes chocolat banane. هاد الذوقين يتماشاو بزاف مع بعضهم، و parce que راهو قريب رمضان ان شاء الله، وبزاف الناس اللي راهم يستناو وصفات تاع رمضان، donc هاد les tartelettes يولموا بزاف للسهرات ان شاء الله. خدمتهم ب les fonds de tarte اللي درتهم معكم في la vidéo اللي فاتت، donc باش ما تجيش la vidéo طويله، les fonds de tarte راهم واجدين، ومازال ان شاء الله نزيد ندير لكم بهم وصفات واحد اخرين تاع les tartelettes. donc نحط لكم الرابط تاع les fonds de tarte تحت هاد la vidéo. واليوم درت لكم la recette تاع la crème. Voilà، donc نبداو مع بعض. La crème اللي راح نمدها لكم اليوم بزاف اقتصادية وبزاف بنينه و rapide في خدمتها. عندي هنايا 250 مليلتر تاع حليب، يعني كاس حليب، درت لهم مغرفه صغيرة la vanille، نزيد حبه بيض كامله، وهنا عندي 40 غرام سكر عادي و30 غرام مايزينا. هادو المقادير قيسوهم بالميزان. Voilà، كيما المايزينا ما لازمش تكون كتر ولا قل، 30 غرام. نحركوا هاد المكونات كامل مع بعض بارد في بارد، ورايحه نزيد 60 غرام تاع banane. شديت banane وزنت 60 غرام وقطعتهم مرصوات صغار، ونزيدو فوق la crème ديالي ونحطهم فوق النار، نار هادئة كيما نخدمو une crème pâtissière عادي، حتى تعقد لي الكريمه. هنايا لاحظت، voilà، هاولي كيفاش عقدت الكريمه. نزيد وكما قلت لكم هنايا ni ملونات ni arômes ni rien du tout، والكريمه يجي لونها بزاف شباب وبزاف بنين. زدت هنايا مغرفه صغيرة تاع الزبده، تقدروا تستغناو عليها، يعني ماهيش تزيد ولا تنقص في الوصفه. وشنو كي تخدموا بالزبده تعطيكم بنه خير من المارغرين. اذا ما عندكمش الزبدة يعني ما كان له. هادي واش فيها la crème ديالي. هنا من الاحسن تميكسيوها ب le bras mixeur هنا باش يروحوا les grumeaux تاع ال banane، وتولي لنا هاي ليك la texture تاعها كيفاش تبان لكم جاريه، mais ما تخافوش، دوك غير نحطوها في fonds de tarte دقيقة تلقاوها شدت روحها. هذه هي la crème pâtissière اللي خدمناها اليوم. Donc voilà، هام ليك les fonds de tarte اللي خدمتهم معاكم الخطرة اللي فاتت. اليوم خدمت ب le goût vanille. Voilà، هام ليك كيفاش قعدوا، بالك 3 ايام ولا 4 ايام باش خدمت بهم هاد les tartelettes، يقعدوا مقرمشين وطريين وبزاف هايلين. هنا كتدبيره ولا فكرة ولا باش تزيد لنا في الديكور تاع les tartelettes ديالنا، نجوز الحبة هكا نغطسها شوية في la gelée ولا في la confiture واش عندكم، ونزيد نغطسها في المكسرات يكونوا عندي، كيما هنايا انا درت ال pistache. هذه اللي حب يزيدها تمد منظر بزاف شباب في les tartelettes ديالنا. يعني هذه فكرة قديمة كنت نديرها من زمان، mais toujours مازالها تعجبني. نجيب la crème pâtissière ديالي، تحطوها في une poche هكا، ولا تقدروا même ب la cuillère تجيكم سهلة parce que راهي liquide تشد بلاصتها. يعني هذه هي، نعمر les fonds de tarte ديالي كامل. انا هادو les fonds de tarte اللي استعملتهم صغيورين، يعني هاد الكريمة خرجت لي تقريبا فوق 10 حبات. Voilà، فوق 10 حبات تاع les tartelettes. هذه هي، نعمر كامل الكمية اللي عندي، ونجيب هنايا عندي une ganache انا كنت خدمتها من قبل. Toujours نقول لكم la ganache نخدمها ونخبيها في congélateur، كي نسحقها نجبد نسخن شحال نحب الكمية اللي حابتها يعني، ونخدم بها مباشره. La ganache اللي خدمتها درت 100 غرام crème fraîche، حطيتها فوق النار تغلي، ومن بعد فرغتها فوق 100 غرام شوكولا سوداء، ونحرك حتى تولي لي متجانسه. هادو هما les tartelettes ديالنا. واش فيهم اخر حاجه؟ La décoration، نتوما واش تحبوا. هنا عطيتكم هذه الفكرة اللي راهي بزاف tendance. Donc تشدوا les morceaux تاع ال banane ديالكم، ترموا فوقهم شوية سكر، هو من الاحسن يكون السكر البني، mais même السكر الابيض يجي normal. يعني تحطوا فوقه هكا كمية تاع السكر كيما راهي تبان في la vidéo، وتحطوها فوق la tartelette ديالكم وتحرقوها بال chalumeau. هي تمتم ثواني يولي لكم كراميل. هذه هي، ويكونوا les tartelettes واجدين. يعني هاد les tartelettes بنان بنان لواحد الدرجه، surtout الناس اللي يحبوا الذوق تاع ال banane ومع الشوكولا يعطيكم goût بزاف هايل. الناس اللي ما يحبوش الشوكولا يقدروا يخلوهم هكاك غير ب la crème pâtissière وال banane هذا بالسكر من الفوق، يعني بالكراميل. واقتصادية يعني بزاف اقتصاديه. هذه حبه banane درت بها la crème وزدت زوقت بها هادو الحبات اللي راكم تشوفوا فيهم. تان كيما قلت لكم la crème بزاف هايلة، ما فيها ni arôme ni colorant، وتعطيك الذوق تاع ال banane بزاف هايل. Voilà، خير ما نديرو l'arôme تاع ال banane يعني، و la couleur ديالها تجي بزاف شابه. هذه هي، ونتلاقاو في la recette الجاية ان شاء الله.